الله معكم أحبائي. زيارة نادرة جدا جرت في موسكو، ولم تكن زيارة دبلوماسية عادية. مدير وكالة الاستخبارات المركزية الأمريكية CIA وصل إلى العاصمة الروسية بالأمس، والتقى مسؤولين في أجهزة الاستخبارات الروسية. الزيارة لم تعلن مسبقا، ولم تتضح تفاصيل جدول أعمالها بالكامل، لكن التوقيت وحده يفتح أسئلة كبيرة. الحرب الروسية الأوكرانية مستمرة، الضربات بعيدة المدى تتوسع، العلاقة بين موسكو وواشنطن شديدة التعقيد، وفي الوقت نفسه هناك ملفات أخرى مفتوحة بين الطرفين، من الأمن الأوروبي إلى إيران. إذن لماذا احتاجت واشنطن إلى إرسال مدير CIA بنفسه إلى موسكو؟ هل كانت الزيارة مجرد قناة اتصال أمنية روتينية، أم أن هناك رسالة تتعلق بالحرب في أوكرانيا؟ وهل طلبت واشنطن فعلا من كييف وقف بعض الضربات مؤقتا أثناء وجود الوفد الأمريكي؟ في هذا الفيديو سنتحدث بالتفصيل حول ما حصل، ما هو مؤكد وما هو مجرد تحليل. المؤكد هو أن مدير وكالة الاستخبارات الأمريكية جون راتكليف زار موسكو بالأمس، وفي اليوم التالي أكد الكريملين أن راتكليف التقى مسؤولين في أجهزة الاستخبارات الروسية. لكن هناك تفصيل مهم جدا: لم يلتقي فلاديمير بوتين مباشرة. الكريملين قال إن بوتين أبلغ لاحقا بنتائج المحادثات، وهذا يعني أن الزيارة كانت أمنية واستخبارية في المقام الأول، وليست قمة سياسية بين القيادتين. وحتى الآن لا توجد تفاصيل رسمية كاملة حول كل الملفات التي نوقشت، وهذه النقطة أساسية، لأن جزءا كبيرا من النقاش الدائر حول الزيارة يعتمد على الاستنتاج أكثر من المعلومات المعلنة. مدير وكالة الاستخبارات CIA يمكن قولهم عادة هؤلاء المدراء لا يزورون موسكو بشكل متكرر، خصوصا في أوقات التوتر الشديد. آخر زيارة بارزة معروفة لمدير CIA إلى روسيا كانت في نوفمبر من العام 2021، عندما زار ويليام بيرنز موسكو قبل أشهر قليلة من بداية الحرب الروسية الأوكرانية. لكن من المهم عدم القفز إلى استنتاج خاطئ. زيارة راتكليف لا تعني أن الولايات المتحدة تحمل الرسالة نفسها التي حملها بيرنز قبل أعوام، ولا يوجد حتى الآن دليل على أن واشنطن جاءت للتحذير من عملية عسكرية روسية جديدة. لكن المقارنة مهمة من زاوية واحدة فقط: حين ترسل واشنطن مدير CIA إلى موسكو، فهذا يعني عادة أن الملف الذي يناقش هام جدا، بما يكفي ليتطلب قناة اتصال عالية المستوى. الرئيس الأمريكي دونالد ترامب حاول تخفيف بعض التكهنات حول الزيارة، ووصفها بأنها شبه روتينية، كما نفى أن تكون مرتبطة باختبار للناتو أو بمحاولة تفاوض مباشرة حول العقوبات على إيران. لكن في الوقت نفسه قال إن شيئا قد ينتج عنها في سياق الجهود المتعلقة بالحرب الروسية الأوكرانية. وهنا يجب الانتباه إلى الصياغة: هذا ليس إعلانا عن اتفاق، وليس تأكيدا على مفاوضات سلام مباشرة، بل إشارة إلى أن قنوات الاتصال بين واشنطن وموسكو ما زالت تعمل حتى في ظل التوتر الحالي. وفيما يتعلق هل طلب من أوكرانيا وقف الضربات، هذه ربما أكثر نقطة إثارة في القصة. يعني التقارير ذكرت أن واشنطن طلبت من أوكرانيا تجنب ضرب موسكو خلال وجود الوفد الأمريكي في العاصمة الروسية، وبحسب هذه التقارير التزمت كييف مؤقتا بهذا الطلب. ثم بعد مغادرة الوفد عادت هجمات المسيرات باتجاه موسكو. لكن هنا يجب أن نكون دقيقين جدا: هذه المعلومات هي مجرد مصادر وليست بيان أوكراني رسمي كامل التفاصيل، لذلك لا يمكن التعامل معها كحقيقة نهائية. وفيما يتعلق لماذا تحتاج الدول إلى قنوات استخبارية أثناء الحرب، قد يبدو غريبا أن تتحدث أجهزة استخبارات دولتين في الوقت الذي توجد فيه مواجهة، يمكن قول، في أوكرانيا. لكن في الواقع هذه القنوات تصبح أكثر أهمية وقت الأزمات، والسبب بسيط: كلما ارتفع مستوى التوتر زادت الحاجة إلى تقليل احتمالات سوء الفهم. قنوات الاستخبارات يمكن أن تستخدم لتبادل رسائل هامة لا يرغب الطرفان في نشرها علنا، وقد تتعلق هذه الرسائل بخطوط حمراء
أو تحذيرات أو إدارة مخاطر التصعيد أو قضايا تتعلق بأسرى أو مواطنين أو عمليات هامة. لكن مرة أخرى لا يوجد حتى الآن إعلان رسمي يحدد أي من هذه الملفات باعتباره موضوع الزيارة. وفيما يتعلق بملف أوكرانيا، فالحرب الأوكرانية هي بطبيعة الحال الخلفية الأهم للزيارة. واشنطن تدعم كييف سياسيا وعسكريا، وموسكو ترى الولايات المتحدة طرفا في الصراع. في الوقت نفسه توسعت خلال الفترة الأخيرة الضربات بعيدة المدى داخل الأراضي الروسية، وهذا يجعل إدارة التصعيد أكثر تعقيدا. أي ضربة كبيرة في توقيت هام يمكن أن تؤثر في مسار الاتصالات السياسية أو الأمنية. ولهذا حتى لو لم تكن الزيارة تفاوضا رسميا على إنهاء الحرب، فمن المنطقي أن يكون ملف أوكرانيا حاضرا بقوة في النقاش، لكن لا يمكن الجزم بما طرح داخل الغرفة، ربما يكون أمر آخر. وأيضا فيما يتعلق بماذا عن إيران، هناك أيضا خلفية أخرى لا يمكن تجاهلها. العلاقات الروسية الأمريكية تتأثر بملفات الشرق الأوسط ومنها إيران، لكن ترامب قال إن الزيارة لن تكن مرتبطة مباشرة بملف العقوبات على إيران. وهنا يجب التفريق بين أمرين: عدم وجود تفاوض مباشر حول العقوبات لا يعني أن إيران لم تذكر إطلاقا، لكن لا توجد حتى الآن معلومات موثوقة تسمح باعتبار إيران محور الزيارة الرئيسي. لذلك الأفضل النظر إليها كجزء من المشهد الأوسع وليس كعنوان مؤكد للمحادثات. وفيما يتعلق بالسؤال لماذا لم يلتقي الرئيس الروسي بوتين، هذه نقطة لها دلالة. لو كانت الزيارة تحمل صفقة سياسية كبرى أو تفاوضا على مستوى الرؤساء، لكان من الطبيعي توقع لقاء بوتين، لكن ذلك لم يحدث. بدلا من ذلك بقيت الزيارة داخل الإطار الاستخباري، ثم جرى إبلاغ الرئيس الروسي بوتين بالنتائج. وهذا يدعم فرضية أن الهدف كان نقل رسائل أو مناقشة ملفات أمنية أكثر من كونه تفاوضا سياسيا مباشرا. لكن حتى هذه تبقى قراءة من طبيعة الاجتماع وليست تصريحا رسميا عن محتوى. ما الذي يمكن استنتاجه فعلا؟ هناك ثلاثة نتائج يمكن استخلاصها بحذر. أولا، قنوات الاتصال الأمريكية الروسية ما زالت مفتوحة. ثانيا، واشنطن ترى أن هناك ملفات تحتاج إلى تواصل مباشر مع موسكو بعيدا عن التصريحات العلنية. ثالثا، الحرب الأوكرانية لم تمنع الطرفين من الحفاظ على قنوات لإدارة المخاطر، لكن ما لا يمكن قوله هو أن اتفاقا وشيكا قد بدأ. ولا يمكن القول أن واشنطن وموسكو اتفقتا على مسار جديد للحرب. ولا يمكن اعتبار الزيارة مؤشرا مؤكدا على تغيير استراتيجي كبير قبل ظهور نتائج فعلية. في الخاتمة، ما حدث في موسكو مهم، لكن أهميته ليست في وجود اتفاق معلن، بل في أن مدير CIA بنفسه ذهب إلى العاصمة الروسية في هذا التوقيت. زيارة نادرة، اجتماعات مع الاستخبارات الروسية، عدم لقاء بوتين، وطبعا كل ذلك يكشف أن هناك طبقة من الاتصالات الأمنية تعمل بعيدا عن التصريحات السياسية العلنية. لكن لا أحد يعرف الرسالة الكاملة التي حملها راتكليف سوى المعنيون بالأمر. والسؤال الأهم ليس هل بدأت صفقة بين روسيا والولايات المتحدة، بل لماذا احتاج الطرفان إلى هذا المستوى من الاتصال الآن؟ وهل كانت الزيارة مجرد إدارة للمخاطر أم بداية لمسار أوسع سنرى نتائجه لاحقا؟ ما رأيكم أحبائي؟ أتمنى أن تكتبوا آراءكم في التعليقات، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.